السلام عليكم la famille، نتمنى يكون معكم ديستوك نعساس. كنشوفوا 45، 44، 45، 46 ديال الدرجة ديال الحراره. وعلى ذكر مدينة فاس، بان هذا الشهر هذا واحد الجوج ديال الفيسينات، وان شاء الله غادي نزوروهم بجوج، اللي يطلعوا في tendance. واحد يقولوا ب 10 دراهم، ب 20، 30 درهم دخله وعائلي، وواحد كيقولوا عليه سماع على ثمن سماع فابور. المهم اليوم غادي نهضروا على هذه ديال 10 ديال الدراهم ونمشيو نتاكدوا من الثمن، وضروري انا راسنا كيحرق راه خصنا نعرفوا هذا الثمن هذا واش بصح كاين. خليكم معايا نمشيو ونشوفوا اسيدي. ومع الاسف لقيتهم سادين حيت طلعت شوية معطل. والمسبح كي كتشوفوا مسبح حي المسيره، يعني جاي في حي المسيرة وبالضبط حدا المحطة ديال الطوبيس ديال 46. بالنسبة لهذا المسبح هذا فراه العام الفايت كان محلول للناس اللي باغيين يسجلوا ولادهم بالعام في la natation، اللي بغى يتعلم السباحه. هذا العام هذا ما تفتحش هذا لهذا الغرض هذا، ولكن حتى 15 في شهر 7 تعطات الانطلاقة باش انه يتفتحوا المسابح البلدية ديال فاس، وهذا واحد منهم. والثمن ديالو، حيت بزاف ديال الناس قالوا لي ان الثمن كيبدا من 10 ديال الدراهم، هذا علاش درت في العنوان انه ب 10 دراهم. ولكن فاش بحثت وقلبت، حيت انا باقي ما طلعتوش شخصيا، لقيت في les commentaires بعد ما حطينا واحد ال post كنسولوا الناس، كي كتشوفوا في les commentaires كاين اللي قال انهم كيدخلوا ب 20 درهم، كاين اللي قال انهم كيدخلوا ب 30، كاين اللي قال انهم كيدخلوا حتى ل 40. ولكن زدت تاكدت من بعد الناس اللي هما ساكنين تما، يعني وهاد المنطقه، بان هاد ال piscine هذا كيدخلوا له غير ب 20 درهم. وكي كتشوفوا معايا المسبح نقي وعائلي، شوفوا النقاوه، هادو les vestiaires هما بريو البريو في الحيوط وفهذا. فكنتمنى من الله ان الساكنة ديال الحي المستقبل، حي المسيرة، والمهم الاحياء اللي دايرة بها، انهم يحافظوا على هذا النقاوه وعلى هذا النظام هذا. شوف حتى الماء كيبان زرق، القاع كيبان نقي، الدروج مازال نقيين، كله top واعر، يعني piscine اللي تعوم فيه وما تخافش على راسك. وبالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش المسيرة فين جات، فغتشدوا تهبطوا البافتوح، خصوصا الناس اللي كيسكنوا في الجوايه ديال البافتوح، غتشد البيس ديال 25، الطوبيس ديال 25، فمن البافتوح حتى كيحطك في المسيرة، وتما سول على ال piscine راه قريب، او سول على المحطة ديال الطوبيس ديال 46 في المسيرة بالضبط. يعني غير الطوبيس ديال 25 فين ما لقيتيه في centre ville ولا في اي بلاصة تقدر، اولا 46 فين ما لقيتيه تركب وغيوصلك حتى لحداه بالضبط. غدا ان شاء الله غادي نطلع ليه وغادي نحاول نصور في قلب منه vlog اللي يكون ناضي كما عودتكم. ومازال واحد ال vlog واحد اخر غيجي من مور هذاك ان شاء الله، وهو على واحد ال piscine اللي غيصدمكم ديال الصح، وكاين حتى هو في مدينة فاس والثمن ديالو فابور. نتمنى نكونوا خفاف ظرف على قلوبكم. خلي معك واحد ال like الا كتبعنا من فيسبوك، ودير واحد l'abonné معاك الا كنتي من اليوتيوب. الا كتشوفنا نستاهلوا، تهلاو في راسكم ونشوفكم في الفيديو الجاي. تشاو.